معانا هنا حمص على النار، ومعانا عدسه بجبه. نقعنا الحمص ده من بالليل كده وعملناه تاني يوم الصبح، ونقعنا الحمص ربع ساعه، العدس ربع ساعه كده. حاطين ده على النار كده يغلو. معانا البصل، البصل كده خد لون اهو. نقلبه بقى شويه كده ونصفيه من الزيت خالص، عشان الزيت ده طبعا هنعمل بيه كذا حاجه تاني، عشان طبعا عارفين الزيت غالي. احنا قلنا نعمل كذا حاجه بالزيت. اكله فساديه النهارده كده. البصل بتاعنا اهو، هنطفي عليه بقى كده النار ونصفيه خالص من الزيت ده كده. ماشي، ونطلعه كده ونوريه. الرز طبعا بتاع الكشري بنعمله بزيت. احنا الرز بتاعنا اهو في الزيت، معانا شويه كمون، معانا ملح، الرز بتاعنا اهو اتنشف من الميه خالص. شوحنا مع الكمون والملح كده. الميه السخنه بتاعتنا اهي، نغطي بقى الرز كده اما يغلي كده ويتشرب. الزيت بتاعنا اهو فيه صفيناه من البصل، هنعمل برضو الثوم بيه. نقلب فيه كده لغايه ما ياخد لون كده ذهبي. معانا خل هنا، خل كده. معانا الطماطم بتاعنا خلاص استوى اهوت. معانا طماطم كده تاخد غلوه كده معاه، مصفيينها. معانا كمون، نحط كمون على الصلصه. ومعايا كزبره، وهنا نحط كزبره برضو. معايا هنا بهارات الكشري، البهارات دي جاهزه جايباها من بره كده، جربوها حلوه هتعجبكم. عملنا الكشري النهارده اهوت، حاجه اقتصاديه كده. قلنا ايه، لحمه بقى ولا فراخ النهارده، هنعمل كشري كده جميل. طبعا الزيت اللي عملنا بيه عملنا الاكل كله بيه. خلصنا الفيديو بتاعنا النهارده اهوت. ان عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. ما تنسوش لايك وشير.